هادو اخوتي داكشي اللي كان باقي لهم في العقل غدي لهم الارجنتين. عرفتوا شنو داروا؟ ناضوا خرجوا اغنية كاع. اسمع اسمع. نربح ميسي ان شاء الله. dédicace بلاد وسويس، هذه الاغنية spécialement الارجنتين. اسمع اسمع. بلاصتك في الكوزينة يا طرية يا الحنينه، بلاصتك في الكابينه يتلفها لكم بولفينا. ارجنتينا ماشي خشينه، بلاصتك انتيا في ال stage الاخر صافي. والله الا حمقات مال الارجنتين بالله. الكوزينة. ارجنتينا ما تخلعينا، بلاصتك انتيا في الكابينه. ميسي مع l'Algérie تحكمك la diarrhée، توصل عندنا دير arrêt، نشبعولك كاس غالي sans arrêt. ميسي المونغول نحرس حطها في الجول. إيه ميسي الكشة نتوما سالين في البريوشة. إيه ميسي المونغول تخلعنا ب les ballons d'or. إيه ميسي الأنوشة قدامنا تبان لنا فرشة. أيوا أيا زوينتا وينتا راسا. كاين الابداع، كاين الابداع الصراحة، ولكن هادشي راه ما يكون منه والو، راه كيضيع الطاقة ديالو والجهد ديالو في هاد ال track هذا. هو switch دابا ال mode ديال الريافه. نلعب لكم سروال الجين. minimum تروحوا باثنين، احنا عندنا بولبينا donc لا خوف علينا، وزيد عندنا حج موسى يهبلكم كي الناموسة، وبلا ما ننسى زيدان يضحك بيكم ماريكان. et le meilleur pour la fin ما يجيب لكم la fin. ايوا بارطاجيو la vidéo هادية، وكي يخلص الماتش كيما العادة واللي ولا عندي قولوا لي بلي عندك الحق. هيا السلام عليكم، peace بلاد وسويس. وبقى لهم عاد داكشي ديال مراد عرمدار حتى هو زادو دخلوه في كور، داكشي ديال ميماتي وداكشي ديال باش يبانوا زعما راه غادي يغلبوا الارجنتين. اسمع اسمع. شو رأيك بمواجهة الجزائر والأرجنتين في دور مجموعات؟ والله مباراة صعبة، الأرجنتين قوية كتير وعندهم ليون ميسي. يبدو أنك لا تدرك مع من تتعامل. ليش؟ ألا تعرف حاج موسى؟ ميماتي زعما كيقول له يبدو أنك لا تدرك مع من تتعامل. شتي غير ميسي، ما شتيش اللاعب الآخرين. ذلك الرجل الذي تمتلك قدماه دقة الصاروخ. الموسيقى ديال عرمدار وكذا. باش تعرفهم هبل صاحبي باقيين كيتعناو بديك الهدف اللي كان ماركا ديك الحاج موسى. وراه ما سالاتش هنا الخوت، اراك ليا دابا لواحد الطريح باش نكملوا هذا الفيديو هذا. اسمع اسمع. ولكن الاخوان رغم هادشي كامل كاينين شي وحدين اللي ما عندهمش مع النفاق وعطاو الخطة كيفاش غادي يربحوا الارجنتين. صح فهموني كيفاش راكم حايبين تربحون. هي ما على باليش كيفاه، بصح ان شاء الله نربحوكم. ويلا ربي ما كتبهاش ما نربحوكمش، بصح الا ربي كتبها ان شاء الله نربحوكم. كلش راهو مكتوب عند من في ميزان عند ربي سبحانه. معليش formation tactique ما عندكم؟ La tactique في la défense ان شاء الله مريقله، وفي l'attaque ان شاء الله مربوحه. وهذه الصراحة جيو الناس من الاخر وقولوا راه ما عندكم والو، عندكم غير الخطة ديال ان شاء الله. عرفتي شنو هاد اللبسه؟ دوكا حنصلوا باش ندعو ربي ان شاء الله يوفقنا. اما الكارثة الكحله خوتي هي بنادم غادي يتفرج مع الجوج ما عرفت شنو يشجع، واش يشجع فرقته ولا الارجنتين غيتخلفوا ليه اللعابه. اسمع اسمع. مرحبا بكم في مباراة الجزائر ضد الأرجنتين. نوض يا محينك، نوض خوك، نوضو. نعم، في تشكيلة الأرجنتين في حراسة المرمى ديبو مارتينيز، خوليان ألفاريز، إنزو فرنانديز، مرقاز بالمايونيز، والشط كوراليز، مفتاح الساز. زيد لهم قرعة غاز، نيكو باز، مهراز والطونداز، رشيد نقاز وقلباز، رياض بوروباز، كانون ساز، الانفيون ساز، خباز، رياض محرز. رياض محرز معانا ولا معاهم؟ ايوا رياض محرز وصاي، هذه هي. هاد الاخر هادي واعرة، هاد الاخر رياض محرز ما عرفنا واش معاهم ولا معاهم اخويا. وفعلا احنا غادي نشوفوا واش معاكم ولا معاهم. شي 5-0 ان شاء الله ونشوفوا ديك الساعة يبان ال plan. يا l'arbitre وطاح الليل، صفر يا l'arbitre وطاح الليل، صفر يا l'arbitre وطاح الليل.